هيجي حتى شنو تستوي جو قفل. مو؟ عمود تصير حمراء اللون. حمراء اللون. شقراء. شقراء اللون. شوف هذا الخبز. شوفوا شنو خبز ما يؤسي، بس مو تاكلين. لا. ها. والله قبل شوي رديت اكل، نسيت. دير بالك ترى، نخليها هيك. سيدي. لازم نخنقها. إيه. شوفتهم الطريقة مرة. ما يطلع من عندها اثار التعذيب. شفت الخبز؟ ايه. ترى انا خبزته، بس إيه. لا تقولين لاحد. ايه ابد. ماشي؟ ماشي. مو ولا لا؟ ايه لا. والله. ايه قصدي ايه. هاي بعد التحديد، بس شنو؟ حطنا هنا. نبغى نفتحها من هنا خالي. والله فد شي صار، فد شي، بس شنو النكهة؟ النكهة مال الحطب، دجاج اذا مو تنور حطب ما تفيد السالفة. حط هذا هون، نسوي، خلينا نسد. بس. نستوي فول، full option.